شلونكم شباب؟ حياكم الله من جديد في برنامجي وقناة احمد حمودي العجيلي. طبعا شباب، اليوم عندنا برنامج يرجع الصور القديمة. اريد ان اقول لك لا ترجع الصور ابدا، ولا تبيع جهازك الى احد اخر. طبعا شباب، هذا البرنامج يرجع الصور القديمة الى الجهاز من جديد. طبعا شباب، راح اشوف لكم اياه للبرنامج. اولا نروح ننزل البرنامج من جوجل بلاي، نكتب ديسك، هذا هو. طبعا شباب، هذا استعادة الصور مع ديسك جوير، هو يرجع الصور القديمة مثل ما تشوفون، يرجع الصور القديمة إلى الجهاز من جديد. طبعا شباب، ندوس تثبيت مثل ما تشوفون، وماكو واحد ما يعرف ينزل من سوق بلاي. ندوس تثبيت وبعد جار التنزيل. شباب، ما أريد أن أقول لكم إياه، هذا البرنامج خطير خطير جدا، فلا تبيع جهازك أبدا، حطمه ولا تبيعه. هو هسه طلع لنا الجهاز وندوس لفتح. بدء مسح الصور الأساسية، راح يمسح الصور اللي بالجهاز والممسوحة، يطلع لي اياهن كلهن. سماح، تم اكتشاف طاقة متراكبة، لا أريده. فتح الإعداد، وبعدين نرجع يا شباب ندوسه مسح الأساسي، ندوس رفض، وهم نفتح الإعداد من جديد إذا كانت عندكم هذه. ندوس الساعة، ما تفيدنا الساعة، شكو نسويها. يلا شباب نرجع وياكم شباب من جديد. فندوس سماح، وما هذا طبعا شباب مثل ما شايفين هسه. سماح. شباب، نجحت المهمة ويانا، وخلينا نشوف. قام يرجع الصور الأساسية للجهاز. شباب مثل ما شايفين يرجع الصور القديمة للجهاز من جديد. هذه هي كل الصور الأساسية، ومن ثم ويوجد 86 صورة على الجهاز قبل أن يباع لي. طبعا شباب مثل ما تشوفون، عيب علي وحرام علي أن أشوف صور الناس. طبعا شباب، هاي كل حلقتنا اليوم في برنامجي وقناتي حمودي العجيلي لعرض جميع الفيديوهات. طبعا شباب، هذا هو البرنامج اللي دا تشوفوه، أقدر أرجع الصور منه. وإلى اللقاء في للقاء، في مثل ما تشوفون في حلقة جديدة.